السلام عليكم. واش كاين شي صاد؟ واش كاين شي عطله؟ واش كاين شي بحر؟ المهم اخوتي، هاد الوقيته غير ديال الصهد، وجيت نصايب معاكم واحد la glace كيجي منعش جدا وما غاديش تعرفوا شنو المكونات ديالو لانهم سحريين وبلا كريمة بلا والو. تفاصيل كاين في البث المباشر، غنحط لكم في الرابط في صندوق الوصف اللي بغى يشوف كيفاش صايبتو. ما عليه غير يلتحق اللي شافو يعلم به في دوزيم. المهم اخوتي، ها نتوما كتشوفوا كيجي معلك ومفلك. ايوا راني ما لقيت ما نقول في الفيديو، خاصني نكمل الهضرة حتى توصل دقيقة 26. ايوا خوتي، المهم من بعد ما صايبت les boules ديالي كنزوقو باش ما كان اللي عندكم متوفر عندكم في البيت زوقوا به. اني زوقت بالكوك كيف ما كتشوفوا، رشيت عليه واحد الرشيشه. وها نتوما يا خوتي glace ديال الدار، المذاق اللي فيه متميز وما غاديش تعرفوا شنو كاين فيه زعما. يلا bye bye، ciao.